هم الشعراء جاءوا وقد حطت على أكتافهم عصافير الغناء، فاندلقت غيمة النشوى من كلماتهم تختلط ببذور توارت بين أضلاعنا، فنمت أوطان خضر، أوطان قريبة جدا كالنبض، بعيدة جدا كالما وراء. كلما انتهى وطن ولدت أوطان، هكذا هو الشعر في أماسيه، إنه آخر ما تعول عليه الإنسانية ولن يخذلها أبدا. ها هم الشعراء تبللهم آمالهم وتحتشد بهم رؤاهم، ويتهجون ضبابا كثيفا، وخطواتهم من خلفهم على مدى الطريق لم تزل رطبة. تقف الآن القوافي على ضفاف حلوقهم، وآذانكم في إنصاتها رصيفها المبتغى، فلن أكون حجر العثرة بإطالة التقديم، فمعي سيرهم الذاتية، ولكني أرغب في أن تروا سيرهم في شعرهم، وسأشير إليهم وقد جاءوا إلى هذه الأمسية المندرجة تحت فعاليات المهرجان الوطني للتراث والثقافة الجنادرية، وينظمها النادي الأدبي الثقافي بجدة بالتعاون مع وزارة الحرس الوطني. لدينا من مصر، جاءنا من مصر شاعران، هما الشاعر الكبير عزة الطيري والشاعر سامح محجوب، وجانا من بلد المليون شاعر الشاعر الكبير إدياكيتي الشيخ سيكولد الشيخ. فسنكون بإذن الله في هذه الأمسية على ثلاث جولات، نبدأ بقصيدتين من الأستاذ إدياكيتي، ثم ننتهي بالشاعر الكبير عزة الطيري، فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله. إذن يسرني أن أكون معكم في هذه الأمسية مع الشعراء الكبار. سأقدم في كل جولة نصا من شعر التفعيلة ونصا من نصا عموديا. أبدأ بقصيدة إسراء، قصيدة معراج. إسراء. هناك أعانق وجه الصباح ووجه المساء، ووجه المقادير، وجه التصاوير، وجه الخرافة في كفها كأس ماء. هناك أعانق أيوب جسما يموت وروحا تصلي وقلبا يصوم التجني على نفسه في قنوت. هناك أعاين في بصمات عيوني حدائق من سدرة المنتهى تتدلى لتشرق في بطن حوت. هناك يرى الكسعي الظباء فتحمله شهوة لاحتواء ليسقط في هوة الظلموت. تسير الثواني على قلبه، على قلبه تنسج العنكبوت. فيا كسعي ترجل رويدا، أنا رب صبري وللبيت رب وللفيل رب وللحاملات من النفط قوت. هيهات هيهات لا تولات، لقد وخز القدس الملكوت. هناك يرخخ بعضي لبعضي غصونا، وتمحو الحمائم عمر السحيق، تطوف على وجنتي يداي فأضحك بعد البكاء وأغسل بالدمع وجه الغريق. فكل الأخاديد مملوءة وكل المواعيد مشلولة، فقد لفح الأرض هذا الحريق. هناك على بعد صرخة طفل ودمعة ثكلى وجثة شيخ أنيق، غراب يحوم بموت النعيق، فيطفو على الأوق المستخار خرير وزقزقة ونقيق، وحشرجة تستدر الشهيق.
أحرك رأسي ومن غفوتي في الكرى أستفيق هناك دمي يتلظى دمي يتشظى فينصدع القلب بغضا وينفجر القلب حبا وأسحب فوق المجرة جسمي أثبت صخرة هذا العناء على قمة الجبل المستبد وأذن في الناس هذا أنا من قهرت إرادة آلهة القهر زأبقت ظلمي هناك هنا أتحسس مذ شعشع النهر بالدم أعصاب سلمي. القصيدة الثانية هي قصيدة معراج. يا من بحضن جمالك المسحوق وطن يؤذن معلنا تطويقي وطن تلوح على مدى بصماته مني الجذور فيستثير بريقي يا من بحضنك كل ما أملته ملجئت في فلك الحياة طريقي دفء وحس مرهف وطلاوة وطقوس حب شعشعت تشويقي وقداسة جفت خطى عمري لها فالآن ضخت بالدماء عروقي يا أعظم امرأة لجأت لظلها من بعد ما ألف النوى تمزيقي لا تتركيني ذاهلا ومعلقا في حد حبل الوقت كالمشنوق أرنو إلى وضح المتاهات التي حبست على ضوء المرور شهيقي أنا لغز هذا الكون يا عرافتي فلتشرحي للعالمين بروقي فك الذي لم يستطيعوا فكه عن سائس الأبقار حاد النوق وإذا اشتهى التاريخ كشف هويتي فأنا سليل عروبة إفريقي عمر تعلق في مشارف أفقه وحضارة تمتد للفينيق أدمنت للإنسان عشقا ثائرا لأعيد دفء سلامه المسروق هذا أنا كل انكشافاتي رؤى ترتاد فوق المستحيل سموقي فرحاب أحلامي فضاء تخيلي وبراق معراج الرسول رفيقي فاستبشري حبا ولا تستهجني أن هز أركان المدى تحليقي كوني على قدر احتمالات الجوى أملا تلألأ في ظلام الضيق لا تعبسي في وجه نورسك ابسمي فأنا يغيض إلى زلالك ريقي. أشكر. وردة في عروة الوقت ضع وردة في عروة القلب المكابر وتأبط اللحظات وارتجل المشاعر ولموعد سرقته من عينيك طر ولموعد سرقته من عينيك طر قبل أن تطير إلى مخادعها المقادر مستك باللحظ المريض سهامها فابسط رداءك إن دخلت وأنت صاغر العشق دين العاشقين ودينهم العشق دين العاشقين ودينهم فبأي آلاء المفاتن أنت كافر ولأي هاوية ستصعد يا فتى وبأي خائنة ستنكشف السرائر السهد فاتحة القصيد وبيته فاغفر لقلبك حين تصرعه الجآذر هي لحظة الحزن الجليل فلبها ما أجمل الأحزان في ليل الضفائر ما أنت لحظة تلتقي العينان قل ما أنت والكفان في شرك المصائر ما أنت والأنفاس مرهقة الخطى ما أنت والأهداب مشرعة الخناجر.
لا أنت أنت ولا المكان هو المكان. أتعرف الطرقات أشواك المسافر؟ غسلتك بالوعد الجميل يمامة حوراء ظالمة تتيه بكل فاتر. ماذا سيحدث، ماذا سيحدث لو مررت بدارها وعلى المساء صعدت كالوهج المغامر ونفضت كالطير الغريب مسافة وهتكت كالضوء الجسور مدى الستائر. وهناك فوق مخدة من عطرها نامت قلوعك بين أهداب البواخر. يا أيها المفتون بالأشواق بح، أسررت أم أعلنت؟ فالمخبوء ظاهر. أكتب كي أتحرر من عقدي، أكتب كي أتحرر من عقدي، كي أترك فوق شفاه النهر سؤالا إشكاليا لنبي يأتي من بعدي، يجلس في مقهى البحر ويوقع باسمي فوق شفاه حبيبته الريفية. أكتب كي لا يحزن عشق في مقهى البحر إن نفد النص. أكتب كي تبصرني، أكتب كي تسمعني كل حبيبات اللائي أثكلن فؤادي، كي يصبحن قصيدة عشق في دفتري الأزرق. قفز الزمن سريعا فوق جداري وانتصف الوقت، لكني ما زلت هناك أنتظر قصيدة شعر مرق العمر ولم تمرق. أكتب كي أفتح باب الجنة للمرضة والأوباش أصحاب الياقات الزرقاء المعجونين بماء العصيان. أعرف أن الله جميل ولهذا أفتح باب الجنة دون استئذان. أكتب كي أبصرني في عتمة ذاتي شيء لا أعرفه لا يعرفني، نتداخل كل صباح ثم نصير اثنين، نتداخل كل صباح ثم نصير اثنين، يجمعنا عشق امرأة لا تعشق أحدا إلاها. ما أفدح أن يتسول إنسان ظله. أكتب كي أردي شبك النص ثم أنسى تقتحم سريري الآن. أنت غبي يا هذا قالت وأصابعي العشر تجوس برفق في الخصر، لا تنظر حولك في معنى واضح، قل للشمس صباح الخير ولنفسك في المرآة ما أقبحني. العالم أجمل من لغة لا تشعر بحنين امرأة لفتاها الأول. نصوص خارجة، هذه تجربة شعرية جديدة، نصوص صغيرة جدا عبارة عن أبيجرامات صغيرة مختلفة في الإيقاع وربما ليست موقعة. يا هذا كن رجلا واعشقني، الحب صبي لم يبلغ بعد، إن أصبت ضاع سهمي كل رام رهن قوسه، لكل نبي آية وليس لكل نبي حبيبة، ما أصعب الكلمات ذابحة ومذبوحة، أخبئها وأعرف أن ستفضح قبلة هذا المحرر من خلاياي. طار حين أحس شفتي تفتح أزرار الغيمة. هل قرأت قواعد العشق الأربعون؟ لا يا سيدتي عشتها. هئت لقتلي فقدي قماش السماء وقولي لسيد مصر لهذا الغريب شفاهي ونهدي. راهن عليك
فلا بطولة دون معركة وشج في الجبين. تجلى تجلى لذاتي، فذاتي لذاتك ظل، وذات الوجود احتمال. انقلابي كمزاج امرأة القوس هذا الشتاء النذل، كما يشتهيك الفراغ سرابا وومضا أريدك، كما يشتهيك السؤال قبولا ورفضا أريدك، كما يشتهيك السرير غصونا وروضا أريدك، كما يشتهيك المجاز مليئا بكل خطايا البلاغة أريدك، وأنت أمامي جواري هناك بجانب ياء الحنين أريدك، وكل أولئك محض فراء. لا تثرثر كثيرا في حضرة امرأة في الثلاثين هي تعرف لماذا. ليس حلالا ما لم تجهر به هذا الشوق الكافر. شفتاك شهيتان كالكذب في أحاديث النميمة. الشتاء حزين وأنت تحب الشتاء، الكمان ضعيف وأنت تحب الكمان، المجاز كثيف وأنت تحب المجاز، المساء وحيد وأنت تحب المساء، البياض لعوب وأنت تحب البياض. لهذا تحب القصيدة أكثر مني؟ هل أنا قصيدة كغيري؟ نعم أنت قصيدة وأنا كغيري. شكرا. اسمحوا لي أن ألقي عليكم قصائد قصيرة. الأولى قصيرة والباقيات أقصر. للخلف دور، للخلف دور، قال المعلم في طوابير التمام، لكنني وأنا المشاغب درت لكن للأمام. بمسدس الحلوى أخيف مطاردي، بمسدس الحلوى أخيف مطاردي، فإذا تولى هاربا مني أكلت مسدسي. منذ عامين انتهينا والهوى فض عهوده، منذ عامين انتهينا والهوى فض عهوده، منذ يومين التقينا في جريدة، أنت في ركن الزفاف وأنا تحت قصيدة. أحلم أن تحلم فاتنة بي وتقص الحلم علي. قالت الأم لابنتها إنه شاعر شاعر، فهل يفتح الشعر بيتا؟ وهل يدفع الشعر أجر الطبيب وفاتورة الكهرباء؟ قالت البنت يا أم هل يفتح المال قلبا فأسكنه في صقيع الشتاء؟ ما رقت سلوى للولد العاشق، ما رقت سلوى للولد العاشق. اعرب سلوى، اعرب سلوى. سلوى فاعل ليست فاعل، سلوى فاعل ليست فاعل. هل رقت سلوى للولد العاشق؟ الأعمى مل عصاه، الأعمى مل عصاه، ويحلم بامرأة يتوكأ في الصبح عليها وله فيها في الليل مآرب أخرى. عبير الصغيرة طفلة عمري وقد أكملت منذ يوم سنة، عبير الصغيرة طفلة عمري وقد أكملت منذ يوم سنة، تراني أقلب في دفتري ورأسي بأفكارها المثخنة، ورأسي بأفكاره المثخنة، تمزق كل قصائد شعري وتغرس أظفارها اللينة. كأن عبير الصغيرة تعرف أني أداعب عين المها، وأن هناك حبيبا غريبا
وأن المها لم تكن أمها. طلب مني أن ألقي نصا واحدا باقي فأخالفه وألقي نصف نص. كلب مسكين نزعوا حنجرته، كلب مسكين نزعوا حنجرته، فاستأجر كلبا آخر ينبح من خلف الباب، والكلب المسكين يحرك فكيه ويقفز. فيروز سيدة من أرض القدس تضم جراح الزوج تغني: أعطني النار وغني، فالدمى سر الوجود ولهيب النار يبقى طالما يبقى اليهود. شكرا. شاعر الشيخ. إنسان، أنا لا أرى زيتونة تنمو على المعمورة الأرضية، فلأنها لا تستطيع صراع هذه الجاذبية لا بد من زهر يجيد صراع هذه الجاذبية. أنا لا أرى شمسا بعالمنا ولا قمرا ولا لونا سماويا ولا فجرا ولا فلقا، أنا لا أرى إلا قرودا فوق سطح الليل تلعب مطلقة، أو صبية يبكون يدعون الإله على مناجاة الدموع. يا ربنا، يا ربنا اقطع من خيوط الوقت ما هو بيننا وأشدنا حتى نعيد الشمس في كبد السماء، وننمي الزيتون نمسح حزن صفرة لونه بأكفنا الخضراء. يا ربنا الأرض تركع بين أيدينا وتطلب من براءتنا الجوار، وسجودنا لك مدمن عرفا ودينا. لسنا نرى زيتونة تنمو وقد تنمو غدا نورا على أيدينا. أنا لا أرى زيتونة وأرى الحمائم مشرقات في الجهات، في وجه كيريكو يفتش عن سلام القاذفات، بوجه كيريكو ينقب عن صفاء الساحرات، يفك أغلال اليتامى والأرامل والثكال الطائعات. فالقاتلون الواردون، القاتلون الصادرون، إن يصنعوا موت البشر فأنا سأصنعها حياة. فالنفس كل الناس، كل الناس نفس رغم دندنة اللغات. يا كف قابيل خجلي ليغيض شلال الدماء، ولتصرخي في العالمين العاكفين على الفناء الشانقين صباحنا والمدمنين رؤى المساء. هابيل شمس براءة ضيعتها عزت على هذا الفضاء، لا تقتلوا شبحي به، لا تقتلوا أشباحكم، لا تقتلوا شبح الوفاء. فالعصر تانتالوس رماه الجوع رهوا للقطوف فأقلعت نحو الفضاء، فمده عطش الجفاف مطأطئا ليغيظ ما رجاه ماء. فالفصل صيف والمدينة كربلاء. نص آخر: ما الذي شدني لحبك بغتة؟ أي سر أحيته كالعمر لفتة؟ حسنك الصارخ الذي شد غيري، ها أنا بالجمال أخذ تحته. كم سواي اكتفى بجسمك شكلا وأقام الصلاة يعبد نحته، ثم فوجئت مدركا أن غيري ضيعت معجزات وجهك وقته. أنت سلطانة الجمال، فيا ليت الذي قد كشفت يكشف،
ليته خلف عينيك الماستين بريق قدسي أتيت أفضح صمته فاغفري لي صراحتي كمحب قلبه لا يطيق بالكتم كبته حبه يبعث الموات حياة ولو اغتيل لا يطاوع موته فلتكوني روحي دما بصماتي جسدا واصبغي على الحب نعته لن أطيق البقاء دونك وحدي أنت بعض الذي تعقبت صوته. قصيدة واحدة على إيقاع ضحكته يمشي إلى الشاعر الكبير الراحل محمود درويش، وأنتهز هذه الفرصة وأنعي ببالغ الحزن والأسى الشاعرين الكبيرين اللبنانيين اللذين رحلا في الأيام الماضية، الشاعر الكبير جوزيف حرب، ورحل اليوم الشاعر العظيم أنس الحاج. تعيس الأمة حينما تفقد شاعر على إيقاع ضحكته يمشي إلى محمود درويش. أتعبت موتك في الحضور وفي الغياب، أتعبت موتك في الحضور وفي الغياب، يا خارجا من سربه، يا خارجا من سربه، يا موغلا في وقته، الريح عات والغيوم على المشارف والقصيدة لا تحب العابرين، لا وقت في الأوراق حين تغافل الساعات مشكاة الحنين، من جرب الأصفار فوق مصيره لم تحن قامته الوعود ولا يغيبه التراب، أتعبت موتك في الحضور وفي الغياب. كن أنت يا محمود، كن أنت يا محمود قالتها وغابت في الممر اللولبي، كن أنت يا محمود كن من يومها والاسم ثاو في مناقير المخافر والمنافي والحدود، من يومها والاسم باق لا يعود، من يومها وأنا أحط من السراب على السراب، أتعبت موتك في الحضور وفي الغياب. يا أرض يا أشجار يا أمطار يا أحجار يا، هل جاءكم نبأ الفتى المنسي في رحل النبوءة والقصيد يمشي على إيقاع ضحكته ويسبق ظل طالعه العنيد لفضاء جبهته انفساح مجرة ولطلة العينين ينفتح الوجود، هو حامل المفتاح والأبواب تعرف دقة الأيدي القريبة، هو في الجليل سحابة بيضاء تمطر حين تبتسم الحبيبة، هو دمعة الأعتاب روعها العناق على العناق، هو صوته المكبول من أرواحنا، هو نفخة الميلاد في روع التراب. كم يا ترى سيمر، كم يا ترى سيمر كي تتخلق الأسطورة الخضراء في قاع الخراب، كم يا ترى سيمر كي تلد السماء قصيدة في الظهر تنتظر الحراب، أتعبت موتك في الحضور وفي الغياب. أمسافر يا سيدي، أمسافر يا سيدي، ولمن ستترك حزنك المزروع في الطرقات والألواح، كيثارك المحنية فوق مدينة الله العجوز، صمت الثريات العجاف معنى تعثر في الوصول إلى الجراح. أمسافر يا سيدي، ولأي ناحية ستذهب يا غريب، والنفط حاصر ما تبقى من نشيدك في العراء، والقاعدون على المنابر لا يحبون الغناء، والناس بين متأطئين ومتأطئ للرأس يلعق في الحذاء، خبز الكلام على المشانق يا صديقي، خبز الكلام على المشانق يا صديقي،
فاختر لنفسك فرصة الرقص الأخيرة في الهواء يا موغلا في وقته يا خارجا من سربه. كم حاجز سيمر صوتك بينها، كم قاتل سيمر عمرك دونه. والسيف أصدق في الكتابة والرقاب، أتعبت موتك في الحضور وفي الغياب. الشاعر عزت الطيري. قال زوجي مسكين زوجي، قالت زوجي مسكين زوجي، يسهر طول الليل يسابق خيل الشعر، ويعود ليوقظني يسمعني أحلى أغنية في لون عيون الزرقاء وضفيرة شعر الزرق الشقراء، يسمعني أحلى أغنية في لون عيون الزرقاء وضفيرة شعر الشقراء. مسكين زوجي لا يدري أن عيوني سوداء وضفيرة شعري سوداء. مسكين زوجي مسكين زوجي. وسجين ضاجع شمسا، وسجين ضاجع شمسا، دخلت من شباك الزنزانة في الصبح عليه. قال اللغوي يجوز، إذ أن الشمس بإجماع الآراء الموثوقة أنثى. قال اللغوي الآخر ماذا لو دخل عليه مع الليل قمر. أرشقها بمواسم وردة، أرشقها بمواسم وردة، ترشقني بسهام تجاهلها، فامتلأ الجسم الناحل بثقوب عدة، فإذا مرت ريح فوق جراحي صرت الناي العازف لصبابتها موال مودة. قصيدة أمل. هنمسك أمل اسمها يعني مش هي، ونمسك الألف والميم واللام ونعمل منهم قصيدة. أمل اسم فتاة يعني، وهي مهداة إلى سلوى. الألف الألف المهماز الغماز اللماز الهماز لنفس أمارة. الألف المهماز الغماز اللماز الهماز لنفس أمارة. والميم الدوارة، الميم الخمسة والشرطة، إسورة الشرطة. الميم الملعقة المقلوبة، الميم التائبة الثائبة الغائبة الخائبة الغالبة المغلوبة. الميم الحائرة الجائرة الخائرة الثائرة الفائرة الفوارة. واللام الصنارة، ألقيها في الجب فتصطاد فؤادي، تأخذه السيارة ويباع بثمن بخس كي يلقى بعد سنين في الحبس. ويغني ألف ميم اللام اللم، لمأ الجرح المالئ لم، ملأ الملأ ولام ولم، لأم الجرح ومال فلم، بان قليلا طيف أمل مال ولم، يظهر إلا بعض ألم، تمطر لم تر لم تر لم. نيران صديقة. أكفر ما تقوله عن وجهك الحقيقة،
أكفر ما تقوله عن وجهك الحقيقة، أكفر كل مغريات الجسد الحديقة، روائح الدنيا به، ألوانها، نسمتها الرقيقة، أكفر أن شهوتي وجلوة الرجولة التي تثور في دمي حرية طليقة. يا شمع دانة الهوى التي تشد هالتي كالأرض كالمعادي، يا نهاية الخليقة، لك الحياة ها هناك، للحياة ها هنا، أرجوك لا تستهجني إذا اصطليت مرة نيراني الصديقة. استحيلي، استحيلي علي حتى أظل باحثا كي أراك شمسا وظلا، استحيلي كوني مجرد طيف لخيال قد زارني واضمحل، استحيلي علي حتى أظل باحثا كي أراك شمسا وظلا، استحيلي كوني مجرد طيف لخيال قد زارني واضمحل، فأنا قد سئمت قربك، لكن حبك المستحيل ما لن أمل، استحيلي فأنت أجمل وجه في محيطي وإن تغربت أحلى، استحيلي فأنت أدفأ روح في حياتي وأنت أبهى وأغلى، استحيلي فالوقت أضيق من أن نأخذ الأنس فيه أو نتسلى، استحيلي فالحب الدنيا جفاف إن هلال الوصال منك أطل. من رأسك المحني أم من ظهرك المكسور يرتفع النداء، صوت على صوت وأزمنة تشكل بين بدء وانتهاء، الآن تكتشف الضروب حقيقة الكلمات حين تصير مزولة ومشنقة وبابا للسماء، أمسكت صوتك باليمين وبالشمال فتحت للنهر الشوارع والبيوت يوزع الخبز الحلال على المساء، الصوت صوتك واليدان وضحكة الشفتين والمطر المعلق فوق أكتاف الظهيرة سوف ينتظر الشتاء، قامت قيامتها الحناجر والمواقيت استدارت للوراء، ردي على النهر التحية وامنح الآن البكارة من يشاء. آليت على نفسي أن أرسم البسمة على شفاهكم حين تغادرون المكان، فسأسمعكم قصيدتين للأطفال. القصيدة الأولى اسمها قصيدة القطط. قطان صغيران من الصعيد رأوا قطة قاهرية فمشيا وراءها وكتبوا هذه القصيدة، أو كتب قطاني قطان صغيران، قطان صغيران ينامان على عشب الريح ويلتحفان الجو، قطان صغيران ينامان على عشب الريح ويلتحفان الجو، لمح في التو القطة تمشي فوق حرير الليل وتهمس بغناء أو بمواء، أو قال القط الأول يا حلوة لو تعطينا القلب المتعب من مشمش خدك، تعطينا القلب المتعب من حبك من مشمش خدك من بعض حنانك لو، قالت في فزع قططي نو نو، أنا أهواك أنا أهواك أنا أهوى الكلب ولا أهواك، فقال القط الثاني فرحا هو هو هو.
القصيدة الأخيرة: ولد يقرأ في جريدة، ولد يقرأ في جريدة، في أعلى الصفحة صورة رجل مات، في أعلى الصفحة صورة رجل مات، في أسفلها صورة راقصة ساخنة راسخة كالأهرامات. في أعلى الصفحة صورة رجل مات، في أسفلها صورة راقصة ساخنة راسخة كالأهرامات. امتعض الولد وقلب جريدته، فارتطمت راقصة الوطن الأولى بالرجل الميت فصحى. أيقظه العبر فغنى للراقصة الوطن نشيدا مرتعش الخطوات. حاشية: لم تكن الراقصة الأولى كالأهرامات فقط، بل كانت معجزة كبرى ترجع ما فات. من ساعتها قد قرر هذا الولد المنكوب أن يقرأ كل جرائدنا بالمقلوب. شكرا. في ختام هذه الأمسية نشكر الشعراء ونشكركم على هذه الحضور، وأيضا يتفضل الدكتور عبد الله جدع عضو مجلس إدارة نادي جدة الأدبي بتسليم الشهادات التقديرية لشعراء أمسية الليلة، وشكرا لكم. الشاعر عزة الطيري. يا محمد أيس. الشاعر سامح محجوب.